اجى قال لي صورك بعقده، قمت فتت لعنده على الانستا، قلت له شوف صوره. ولك شو شاب، ولك شو شاب، مثل القمر، مثل القمر. حفظتها حديثك. ولك يا ريت، ولك يا ريت، ولك مثل البقر، ولك ريحته طالعه من الشاشة. لا شكل عليه، لا ديكور، لا هيئة، لك شعراته، لك حتى صور ما بيعرف يتصور. شيلي ايدك بقى. لكن ليش مقبوره وطالعه معه حضرتك؟ لك لانه مليان مليان، معه مصاري كتير يخرب بيته. صحيح صورة بيقرفوا مثله، بس سياراته كتير حلوين. طيب يا عمي روحي وانبسطي، لانه انت طول عمرك تستاهلي احسن. اجوبتك وصرت بعرفها. لا يا حبيبتي، لانه انت طول عمرك تافهة وبتحبي المصاري، بس انا مضطرة اجاملك، يعني ما حلوة اقول لك سطحية. مو ليش شي مرة انا صرحتك وقلت لك انه انت نص شاب وشخصيتك زبالة؟ لا، شو هالنهايه هي؟ كثير بشعة. ليش شو صار؟ اكيد تجوزها وحملها وانت طار عقلك. او عقد منا شنيعه، ليش الشباب الحلوة ما بتجي لعنا؟ اجباري ما بيجوا لعنا لانه نحن حلوين فبيجونا البشعين. انا بلعبه الصراحة عم شوفهم كلهم كذابين وتافهين. قال شو؟ حبه بضحي كرمالها. ايه حشات الذكر ما تقول له تبرع لي بالدم لحتى يغوطن. اشتقت لك كثير حبيبي. وانا اشتقت لك اكثر واكثر. طب امتى رح تجي وتطلبني من اهلي مثل ما وعدتني؟ انت من كل عقلك بتصدقي كل الوعود؟ شو قصدك؟ اسمع ميمي، نحن لساتنا على البر وكل واحد قاعد بخصمه، بس اوعك تفكر تلمس شعره من شعراتي الا بالحلال. وين راح مخك؟ يخرب بيتك مغلظك، قصدي انا مفلس، يعني هلا بدي انزل بالليل على القهوة، اقعد انا ورفقاتي وارجع اقول لك كعيت وانا عم دور على شغل وانت مثل الجدبه رح تصدقي. إيه لا انت حمار، انا مالي جدبه وبصدقك، انا اصلا بس عم ساير رجوليتك مشان ما احسسك انك صفر على الشمال، حمار. ما عم تصدقيني، بكل الاحوال صدقتيني او ما صدقتيني يعني ما كثير بتفرق معي، لانه انا بعرف حالي سيد من قعد صفر على الشمال. فرصة سعيدة.